يبقى كده دور الام دور محوري ودور هام جدا. يعني مش عايز اقول الاب يعني يروح ياخد جنب، لكن هو دور الام اللي اعتبرها هي الحاضنه الاولى لطفلها. ده انا زوجتي هتخلف، انا خريج مدرسه الامومه، انا عارف امي عملت معايا ايه. يبقى انا يبقى هنا في دور كمان للاب. مش هغير ان اولادي، واعترف ان اولادي بيحبوا امهم اكتر مني. انا موافق، ده كان معايا، ده شيء طبيعي. انا عايز كده، انا عايز منبع استغل، تمتعوا، ربنا اللي عمل كده خلاص. يبقى هنشجع الام انها تبقى بوتقه للامومه. ليه؟ انا بحب البلد. انت عايز ناس كويسين، هيجي لك مين ناس كويسين اذا في خرس اسري في المجتمع، اذا الثوره الالكترونيه خلت في غياب التواصل داخل الاسره. يبقى يا ريت ان احنا كلنا نوطد العلاقه نمره واحد بين الامهات 3 مرات، وبعد كده خليها الاب زي الحديث النبوي، امك ثم ابوك، حبوا امكم. ومش عايز اقول يعني انا دلوقتي برضو حاجه مزعلاني، انا كنت بسعد جدا اما كانت امي عايشه الله يرحمها، الله يرحمه ويرحم موتانا جميعا ويرحم امهاتنا. اما كنت بسعد جدا اما اقبل يد امي، كنت احب ابوس ايد امي وضرر هو. وكنت اما اجي في المطار تقول لي لا مش قدام الناس، اقول لها لا يا ماما ده لازم يبقى قدام الناس، ده واوطي لحد ما اصل يبقى كاني بركع واوطي وابوسها. بعد كده بقت امي تقول تقبيل اليد شرف، مش هخلي اي حد يبوس ايدي، انا اختار. انا حبايبي بس انا اختار. يبقى انا اتمنى ان كل الاجيال القادمه من هنا ورايح يبوسوا ايدين امهم. ايه المشكله؟ انت هتعمل لها ايه؟ ده لمسه مهمه جدا. ان انا اللمس، عارف اللمس ده؟ لمس الجلد على الجلد، لمس على الجلد على الجلد يرفع المناعه، لمس على الجلد على الجلد يديني الاسترخاء. اذا انا لمست واحده غريبه بتحسب عليها هروح النار. اذا انت لمست الجلد ده بيخليني اشعر بالاسترخاء، ان انا حي، انا كائن اجتماعي، نفسي حد يبقى جنبي. اما المس بقى امي، ده يولد عندي 5 هرمونات للنمو، وكلنا عايزين النمو، مش واحد بس، 5. نقولهم يا فندم بطاريه 5 بطاريات للنمو ممكن تطلع لو انا بتمتع بالحضن الدافئ واللمس. الاحتضان، انا متضايق، انا دايما بقول كده، وحتى انا في شغلي الخاص، انا لما يكون حد مكتئب انا بحضنه، واحد زعلان احضنه، واحد فرحان احضنه. يبقى النظام عندنا اما تدخل البيت، ما تدخلش البيت بالليل ولا واحد قاعد على الفيسبوك والتاني على التويتر والتاني قاعد في المطبخ بيتفرج على التلفزيون. لا، تعالوا استقبلوا الضيف، استقبلوا ابوكم، استقبلوا امكم، اقفوا طابور واحضنوا وهو يحضنهم. يبقى لازم نرجع تاني، اما انا اجي من بره الناس كلها تحضن اللي في البيت، الاب والبنت والاولاد والصبيان، احضنوا وشوف تمتع بالحضن. والحضن مش مره ولا مرتين. انا احيانا في اطفال عندي بيبقى عندهم متلازمه داون، في اطفال عندي نقص مناعه، في اطفال عندهم توحد، بقول له بتحضنوا كم مره في اليوم؟ عندي اطفال كان عندهم اكزيما فشلت فيها جميع الادويه اللي في العالم، نفع معاها حاجه واحده بس، بتقول له امها احضنيها 40 مره، 40 بعد اسبوع تحسنت 99%، والحاله موجوده وفي مصر. يبقى الاحتضان يؤدي الى رفع المناعه، الاقلال من التوتر، الاسترخاء النفسي، تنشيط خلايا المناعه، بيخليك تحس ان انت رجعت تاني في حضن بيحضني بيحبني. والحضن ده كمان بيولد هرمونات تانية، حاجه اسمها هرمون العناق، اللي بيخليني اكثر عذوبه مع الناس، اكثر تسامحا، اكثر حبا ورحمه. الرحمه بقى، تخيل بقى حضرتك ان ربنا اختار اسامي كتيره له، يقوم الرحمن الرحيم. ايه ده؟ يعني من الرأي، والرحم مش بس عندنا احنا، لا ده 4000 كائن ثدي، الثدييات كلها، القرود والدبه والاسد والحصان كلهم عندهم رحم وعندهم ثدي وبيرضعوا وبيحملوا، بس احنا نتفوق عليهم. عندنا بقى امومه النفسيه، هم عندهم الامومه البيولوجيه، هم مش عارفين، هو بيخلف كل حاجه وكلام وهيكبر وهكذا. ولكن احنا بقى عندنا الامومه النفسيه اللي بنتكلم عليها النهارده، هي امومه الانتماء، ان هو ده يبقى ابني انا، بنتي انا. وما دام انت عرفت ان انت ابني انا، بتكلم على صوت الام، ده ابن الست دي، الست دي، يبقى لازم مفيش حد يبقى عنده بر بامه وخاين لبلده. استحاله. بر الام هو بر الوطن، هو بدايه الانتماء للوطن، هو بدايه الانتماء للوطن، الانتماء للام.